بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اليوم في قناة عبد الرحمن راح نواصل سلسلة مراجعة دروس قسم السنة الخامسة ابتدائي، وذلك تزامنا مع تثبيت امتحان شهادة التعليم الابتدائي السانكيام كما نقولوا حنايا اللي ثبت يوم 2 جوان. طبعا كما نعرفوا أساتذة اللغة الفرنسية ما عندهمش الوقت وين يراجعوا هذه الدروس كلها، راها صدقة فقط وفي سبيل الله. اللي تصادف مع القناة تاعي ماذا به وماذا بيا يبارطاجي هذه الدروس للتلاميذ أخرى والأولياء أخرين يفهموا بهم ويتعالجوا مشاكل النقص اللي عندهم، وكذلك موجهة للتلاميذ اللي راني ندرسهم أنا بحد ذاتي، لاش ما عنديش الوقت وين نزيد ندعم لهم. راه الوقت استثنائي، وقت كورونا نقروا نهار بنهار، الله غالب ما عندناش كي نديرو باش ندعموا هذا التلاميذ ولا نصدق لهم الضعف تاعهم. الدرس اليوم باذن الله تعالى هو درس في الغرامير، لو كومبليمون دو ليو. لو كومبليمون دو ليو، ظرف المكان. هذا درس ماهوش محذوف، درس موجود نلقاه في البروجي نيميرو 2 لا بروميير سيكونس تاع لو موزي. لو كومبليمون دو ليو والله كيما نسميه سي سي ال، الاسم تاعه ثاني سي سي ال، هو سي سي ال. طبعا الغالبيه تاع التلاميذ يعرفوا كلمه سي سي ال وما يعرفوش يقولوا لو كومبليمون دو ليو. سي سي ال هو لو كومبليمون دو ليو وبيان ظرف المكان باللغه العربيه. باش نعرف سي سي ال ونحدد الموقع تاعه من الجمله، واش اللي قلي نعرف؟ اللي قلي نعرف لي زانديكاتور دو ليو. لي زانديكاتور دو ليو، مؤشرات المكان. مؤشر المكان، كي نعرف مؤشر المكان جوست لحده نلقى سي سي ال. هادو زوج مرتبطين مع بعضهم، لي زانديكاتور دو ليو و لو كومبليمون دو ليو مرتبطين مع بعضهم ارتباط وثيق، نلقاهم لحد بعضهم. باش نوصل الدرس تاع سي سي ال يليق نخبركم لي زانديكاتور دو ليو الغالبيه تاعها واش تاهي، باش كنا نصادفها في جمله ولا في نص نعرفها. اونو الفوق، او سونتر في الوسط، او دوسو في الاسفل، دان كوتي بجانب، لوان بعيدا، او ديسو دوفان امام، دون وسط، A avec accent, O avec AU, en avec EN, autour حول، derrière وراء، وكاينو اخرين كذلك وهما يسرين. هذه الاشهر والاشهر اشهرها هي دون. غالبيه الجمل اللي نصادفهم في قسم السنه الخامسه هي دون او بيان او او بيان ان او بيان ا avec accent، والباقي طبعا يبقى فقط للتوضيح. الكلمات الباقيه تبقى فقط للتوضيح. انا نوقف الكاميرا هنايا باش اللي باقي يدير كابتور لي زانديكاتور دو ليو يقدر يديرها. فوالا، هادو هما لي زانديكاتور دو ليو. كي نعرف لي زانديكاتور دو ليو صايي سي سي ال يجيني سهل، نلقاه في الجمله وراها لي زانديكاتور دو ليو. باش نكون في الصوره وتوضح الصوره للتلاميذ الاعزاء تاعي ولا اولياء الامر تاعهم اللي راهم يراجعوا معاهم، راح ندير التمرين التوضيحي. التمرين التوضيحي صفحه 40 باج 40. طبعا كتاب سنه خامسه ابتدائي، هذا كتاب السنه الخامسه. في جميع الدروس اللي نديرها في السانكيام ماني. ها هو ليكزارسيس نيميرو 1 باج 40. باج 40 ليكزارسيس نيميرو 1. انا نقرا لا كيسيون لي لو تكست اونتور لي زانديكاتور دو ليو. اقرا هذا النص ومن بعد يليق تحوط على لي زانديكاتور دو ليو، مؤشرات المكان. لي زانديكاتور دو ليو. Je lis le texte. La visite du musée. À 8h30, le bus démarre pour un trajet de 2 heures. À l'arrivée, on entre dans le musée.
on s'attarde devant les tableaux de peinture. À 13h, c'est le moment du déjeuner au jardin. Après, on va à l'atelier de dessin. On se rassemble autour des statues. À la fin de la journée, on rentre à la maison. Donc, موش المهم نفهم le contenu تاع le texte ولا le sens général du texte, mais l'essentiel هنا pour moi درك نحوط على les indicateurs de lieu. Les indicateurs de lieu. Donc, راني درتهم هنايا. هادو هما الغالبية تاعهم، هادو هما نمشي نبحث عليهم هنا في النص. أيا وين راهم؟ Le bus démarre pour un trajet de 2 heures. À l'arrivée, on entre dans. Dans, c'est un indicateur de lieu. On s'attarde devant. Devant aussi, c'est un indicateur de lieu. Devant les tableaux de peinture, à 13h, c'est le moment du déjeuner au jardin. Au aussi, c'est un indicateur de lieu. Après, on va avec accent, à l'atelier de dessin. On se rassemble autour. Le mot autour aussi, c'est un indicateur de lieu. L'indicateur de lieu, on a un مؤشر المكان. Des statues. À la fin de la journée, on rentre avec accent, la maison. Donc, كي كملنا التمرين ما غاديش نكملها، ما نتوقفش عند هذا السؤال فقط. مادام لقيت لي زانديكاتور دو ليو، دوك واش ندور على CCL، لو كومبليمون دو ليو. لو كومبليمون دو ليو وين لقيت لانديكاتور دو ليو وراه يجي CCL. فوالا CCL، le musée, les tableaux de peinture, jardin, l'atelier, des statues et la maison. Voilà. نتمنى في هذا الفيديو أني وضحت للتلاميذ الأعزاء والمقبلين على شهادة التعليم الابتدائي le complément de lieu CCL et les indicateurs de lieu. هذا الدرس رغم أنه بسيط إلا أنه يشكل صعوبة عند التلاميذ لخش الدروس راها متراكمة فوق بعضها. في الأخير نتمنى كل من شاهد الفيديو يبارطاجيه، ونتمنى أنكم استفدتم، وإلى اللقاء في فيديو آخر.